السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم بخير؟ كلشي مزيان هانيين؟ مرحبا بكم مره اخرى في القناه، وكنتمنى ان الفيديو الوصفات اليوم تنال الاعجاب ديالكم. اليوم البنات غادي نقدم معكم واحد العجينه سحريه. هاد العجين ممكن انك تقدمي بها بزاف ديال الشهيوات، منها الميني برجر، ميني بيتزا، ميني كرواسون، ميني بطبوط، بواحد المقادير اللي هما قلال وممكن تزوقي بهم طبلتك. خصوصا ان رمضان على الابواب، الله يدخلوا لينا وعليكم بالصحه والسلامه وكل ما تمنيتوا في خاطركم. يلا هالبنات خليكم معنا حتى لاخر الفيديو باش تعرفوا على المكونات وكذلك طريقه التحضير. يلا هالبنات خليكم معنا وما تمشيو فين. وانا رجعت معكم البنات باش نعطيكم المقادير والمكونات ديال هاد العجينه. كما كتشوفوا في الفيديو كناخذوا القطريه ديالنا البنات وكنديروا فيها الدقيق الكافي اللي غادي نحتاجو، واللي هو 100 غرام ديال الدقيق الفينو، وكذلك 500 غرام ديال دقيق الفرز. وبالنسبه للبنات اللي ما عندهمش باش يعبروا بالكرامات غنعطيهم المقادير بالكياس. وكما كما تعرفوا البنات كنعبر ديما بكاس ديال العنبه، ما يعادل كاس ديال العنبه ديال الفينو وخمسة الكيسان العنبه ديال الفرز. صافي البنات، وكنزيدوا عليها معلقه صغيره ديال الملح. بالنسبه للملح ممكن على حساب الذوق، كاين اللي كيبغي حاجه تكون مالحه، كاين اللي يبغيها ناقصه. المهم انا درت معلقه صغيره ديال الملح ومعلقه كبيره ديال الزبده وكاس ديال دانون. بالنسبه للدانون البنات كيعطي لهاد العجين واحد الفته واحد الهشاشه والرطوبه اللي هي خطيره، كتجي العجينه خفيفه وكتذوب في الفم. المهم دانون السوس كاملو، وكنديروا 2 معالق ديال الزيت المائده حتى هي كتعطي واحد الهشاشه العجين ديالك. صافي البنات، اول حاجه كنديروا شويه ديال الماء دافئ، هو باش كنخلطوا بها الماء دافئ شويه بيد ما كنخلطوا المكونات وكندوبوا هذيك الزبيده وكندوبوا هذيك الخميره ديالنا. عاد كنديروا الكميه الكافيه من الماء الدافئ باش نجمعوا العجين. يلا البنات خليكم معنا حتى الاخر باش تشوفوا الطريقه وكذلك شنو غنديروا بهذا العجين ديالنا، وما تمشيو فينا البنات. بالنسبه للبنات العجين ديالنا غادي نخلطوه بالماء الدافئ. غنحاولوا نخلطوا هاد المكونات هما الاولين نديروا نخدموا الزبده ديالنا مع دانون والدقيق شويه تاع الماء كي شفتوا. عاد من بعد منين تجانسوا لنا هاد العناصر عاد غادي نديروا الكميه الكافيه من الماء باش نجمعوا العجينه ديالنا. هاد العجينه البنات غير جربوها، كتجي هائله وزوينه وعن تجربه. والله البنات الا كتصدق زوينه، كتجي بزاف، كتجي في الخبز ديال الهامبرغر، كتجي في لي ميني بيتزا، في لي ميني بطبوط، في لي كرواسون، ميني كرواسون دوك الصغيورين المالحين. كيجي رائعه البنات، غير جربوها. صافي كنجمعوا البنات العجينه ديالنا. بالنسبه للقوام ديال العجينه غادي تشوفوا كي غيجي ما بين خفيف حتى الثقيل، ما غنديروش تاني جاريه العجينه وما غنديروهاش ثقيله باش تكون ساهله في الاستخدام ديالها. المهم هي نجمعوا العجينه ديالنا ومن بعد غادي ندلكوها. ضروري ندلك تقريبا واحد 3 دقائق حتى 4 دقائق وحنا كندلكوها.
صافي البنات، هذه هي العجين ديالنا من بعد ما جمعناها. كما قلت لكم البنات، دكلكناها تقريبا ما بين 3 دقائق حتى 4 دقائق، وكيجي الشكل ديالها على هذا كما كتشوفوا في الفيديو، كتجي خفيفه ورطبه. صافي البنات، دابا غادي نخليوها تخمر تقريبا واحد 15 دقيقه باش تساعدنا على الخدمه ديالها وتعطينا الطعم في الخدمه. يلا البنات خليكم معنا. وكما كتشوفوا البنات، هاي العجينه ديالي خمرات. دابا غادي نخوي من هذوك الغازات اللي تكونوا فيها، غادي نخدمها شويه. صافي من بعد البنات غادي نقسمها على 4 القطع على حسب الاشكال اللي بغيت ندير، وخليكم معايا البنات. وكما كتشوفوا البنات، اول قطعه ديال العجينه غادي نقادو بها هذوك الميني كرواسون. غادي تشوفوا البنات الطريقه اللي غادي نديرو بها هي طريقه جد سهله. صافي كناخذوا غير العجين ديالنا، كنديروا لها شويه دقيق كما كتشوفوا والمدلك وكنخدموها. صافي كنبقاو البنات حتى كتسرح لينا عجينه على شكل دائره، وخليكم البنات معنا. صافي البنات، من بعد ما كملنا الطرق ديال قطعه العجين ديالنا، كتجي على هذا الشكل. المهم كتجي رقيقه البنات، ما تخليوهاش غليظه باش ما تجيكمش مدقصه. واخا تخليوها غليظه كتجي فشها، غير انا كنفضلها انها تكون رقيقه باش تعطي واحد الطريقه زوينه. صافي البنات، وكنعمروها بالعماره اللي بغينا واللي عجبتنا. انا هنا عمرتها البنات بشويه ديال الجبن، كيجي فيها رائع بالمذاق ديالو. وكنديروا فيها شويه ديال الزعتره من الفوق. وكما تعرفوا البنات، الزعتره كتعطي واحد البنه زوينه للعماره. صافي نديروا لهم هذه الطريقه كما تشوفوهم، كنلفوهم بهذه الطريقه. كيجيو البنات واحد المنظر زوين فيهم في الطبله، كيعطيو واحد العناقه لطبلتك. صافي البنات، خليكم معنا حتى الاخر باش تشوفوا الشكل ديالهم النهائي. صافي البنات، من بعد ما كملنا الكميه اللي عندي ديال الكرواسون، كنستفوهم في اللاطه ديالنا البنات. من بعد ما شعلنا الفران غادي يكون ساخن، وكنديروهم يطيبوا البنات. وغادي ندوزو دابا البنات باش نطيبوا العجينه الاخرى ديالنا ونشكلوها. يلا البنات خليكم معنا. ودابا البنات غادي ندوزو مباشره باش نقادو العجين الاخرى ديالنا، واللي هي عباره على ميني برجر. كنديروا البنات نحاولوا اننا نديروا الكويرات متساويين باش يجيونا لي برجر قد. صافي البنات، كنبقاو هكا. صافي منين كنقادوهم كنلبوهم البنات، نخليوهم يرتاحوا تقريبا واحد 15 دقيقه يخمروا. صافي البنات، بقاو معايا حتى الاخر. وهنا البنات مباشره من بعد ما شكلنا الخبز ديال الهامبرغر ديالنا، كنستفوه في اللاطه. وكما قلت لكم غادي نخليوه يستراح تقريبا واحد 15 دقيقه. عاد غادي ندوزو باش ندهنوا ليه شويه البيض ونديروا عليه شويه ديال الجزلان. خليكم معنا. هنا البنات دزت باش نقاد العجين ديال الاخرى، واللي هي عباره على بطيبيطات. صافي تقريبا البنات كنديروا نفس الطريقه اللي درنا في الخبز ديال الهامبرغر، كنديروهم في نفس القياسات. صافي البنات، وكنلبوهم بشويه ديال الدقيق وكنخليهم يستراحوا. وخليكم معنا.
هنا البنات غادي ندوزو للقطعه الرابعه والاخيره من العجين، واللي غادي نشكلوها على شكل بيتزا، على شكل بيتزا صغيورين، هذوك لي ميني بيتزا. كما قلت لكم البنات، هاد العجين سحريه، ممكن ديرها في اي وصفه، اللي ممكن انك تحمري بها وجهك قدام ضيافك في المناسبات، غادي لي بيكنيك، ممكن انك تديها لوليداتك. غير جربوهم البنات، ما غاديش تندموا. صافي البنات، غنبقاو على هذا الشكل باش نورقوا العجين ديالنا، وغادي نشكلوها على شكل ميني بيتزات. وخليكم معنا البنات. هنا البنات من بعد ما خمرنا الخبز ديال البرجر ديالنا كما كتشوفوا، غادي نديرو ليه شويه ديال البيض من بعد ما طربناه مع شويه ديال القهوه، وغادي نديرو ليه جلجلان. اللي عنده داك البافو يديرو، اللي عنده الجلجلان البيض يديرو، انا ما عنديش، درت غير هاد الجلجلان العادي البلدي. صافي البنات، كنبقاو هكا حتى كنكملوه كله، كندخلو الفران يطيب لينا. وخليكم معنا البنات. صافي البنات، بالنسبه للبيتزا من بعد ما خليتها ارتاحت تقريبا واحد 3 دقائق حتى 4 دقائق، غنثقبها بالفورشيت باش ما تنفخش ليا بزاف. انا كنطيبها البنات نص طيبه، هكا الا بغينا نحتفظ بها في المجمد. صافي البنات، بعد ما تنثقبوها كندخلوها للفران. ودابا البنات غادي ندوزو باش نقادو البطبوط ديالنا، وخليكم معنا. هنا البنات غادي نطرقوا البطبوط ديالنا ونخليوه يستراح باش يخمر تقريبا كي قلت لكم حتى هو واحد 15 دقيقه، غير بليد ما يخمر. غادي نطيبوه في المقله الثقيله ديالنا، وخليكم البنات معنا. كما كتشوفوا من بعد ما طابوا لي كرواسون ديالنا كيجيو على هذا الشكل. كما قلت لكم، فاش كنبغيو نخرجوهم من الفران، كنبغيو ننزلوهم لتحت، كندهنوهم بشويه ديال البيض، وكنديروا لهم شويه ديال الفرماج محكوك، وكندخلوهم ننزلوهم شويه لتحت باش يتحمروا ويذوب هذاك الفرماج. وكذلك الميني برجر ديالنا ها هما وجدوا، كيجيو على هذا الشكل، كيجيو رائعين وفشينا البنات. ودابا غادي ندوزو البنات باش نطيبوا البطبوط ديالنا من بعد ما خمر. خليكم البنات معنا حتى الاخر باش تشوفوا الشكل النهائي ديال العجائن ديالنا.
كما كتشوفوا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال لي ميني بيتزا ديالنا بعد ما خرجتهم من الفران. ما كنحمرهمش البنات بزاف كي قلت لكم. كنتمنى ان الوصفه نتاع اليوم البنات تعجبكم، وهاد العجينه السحريه اللي عطيتكم في هذا الفيديو انكم تجربوها. ودابا البنات غادي تشوفوا الشكل النهائي ديال الوصفه وعدد ديال المملحات اللي خرجت لي هذيك العجينه البسيطه بهذيك الكميه القليله اللي درت. كنتمنى ان الفيديو تاع اليوم يعجبكم، وكنتمنى انكم تخليو لي واحد اللايك وكومونتير علاش لا، وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم الى عجبكم الفيديو. ودابا غادي نقول لكم بالسلامه البنات حيت الفيديو ديالي وصل للنهايه ديالو. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو اكثر من هكا. يلا بسلام عليكم والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. بسلام عليكم.